ناس باطلة لا تحلل ولا تحرم. الباطل عندهم صح، والله الباطل عندهم صح، باطل يسوونه صح. واحد ياكل واحد من هالفتش لهالفتش. قال لك مرة وحدها خلنا نشبعها توافي حتى تبيع لنا البيت، تبيعه تبيعه، ما تبيعه ناخذه بلاش نتولى عليها. ناس باطلة ولا تحلل ولا تحرم. شنو ذنبي انا وزعاطي الجهوة قاعدة بهالخيسة هاي؟ شنو ذنبي؟ شنو ذنبي اشتكي شبعانة تواثي لحد هسه ما نندله. شنو ما نندله؟ يعني انا ادلكم بيه. شنو ما نندله؟ شنو ما نندله؟ بس قولوا لي. لو انا هسه، لو انا مسويت له شيء ما حد يندلني؟ ليش ما يندلونه؟ ليش؟ ليش انا شنو ذنبي قاعدة بهالخيسة هاي؟ لا نفقة لا صخام، جاي تركض وراي العالم، الدنيا كلها تركض وراي. زينب بفلوس اطلع على مود اعلان، ذله ذله الاعلان، والله العظيم ذله. شو من لا شارة طالعه عابرت لمحافظات 4 ساعات. شني 4 ساعات؟ من يتحمل 4 ساعات طريق والليل كله ما نايمة؟ شو نرجع؟ اي نقول تهون تهون تخلص باكر عقبه، باكر عقبه، باكر عقبه تخلص. يمتى تخلص؟ يخلصها. المشط ب500، اشتري مشاطه ايش قد القاها ما هي، هي ظلت على 500. تشوفين ايش قد اصرف اني؟ ما يظل خيه يشمرونه. هسه الخاشوقه شنو سعرها؟ يشمروها. خاشوقه شنو سعرها؟ الخاشوقه مال الشاي حفرون بها القاعة ويشمرها. الخاشوقه هم لها قيمة، ياخذون يحفرون بهن القاع يسوونهن بالقلاصات هيجي، يحفرون بهن طين يشمرونهن. اما بطلوا خيبطلون، شو اسوي لهم؟ انا يدي بطل خيبطل. صباح الخير، صباح النور قلبي. بطلوا خيبطلون، تعبت انا مليت. يقوم اسوي شاي ما بيه الحين. حط ببيت جديد، بيعيني بيت جديد، بيعيني وانا اعطيك كل شهر اقصاده، بيعيني يلا. اريد اسوي ريوق ما بيه حيل، حتى اني ام القلب الاحمر صدقيني، حتى انا بدي اقوم اسوي ريوق مشتهي شاي، اسوي تو وانا اكل وياك حبابة، عليك الله اسوي وانا اكل وياك، ما بيه حيل اقوم اسوي، من الحرقة تحترق روحي، اقول حرامات انا من كلها ما حاويتها، لا من بزر بي خير، لا من اهيل، لا من رجل بي خير، تقابلين الصبح وجه حلو، خلقة حلوة، لا من خلفة بيها خير، لا خلفة بيها خير، خلفة مسربتة، لا من رجل بيه خير، قبر لي والله قبر اللفني. وش هاي البنات تحصل لها اهيل، تحصل لها رجل حلو، تقابلينه مصباح حلو، خلفة بيها خير. اي والله القبر اللفني. اي والله قبر اللي لفني. اسم الله علي، علي من اسم الله علي، علي من اسم الله علي. ضاجن ضاجن علي، ضاجن عليجن، الله لا تضوجن. انا وين اطلع حرقتي؟ غير اطلع حرقتي اتعارك وياجن هيجي. جا وين اطلع حرقتي؟ وين اطلع حرقتي غير اتعارك وياجن؟ اي والله عليجن الله. هسه اني لا من خلفه، هسه معتمدة على خلفتي. والله الرجل ما نريده، نقول خاف يطلع هم سربوت، خاف يطلع سربوت، وظل انا يوميا ماخذت له رجل. هسه عاد خلفتي عمي داوموا عمي. هاي انا هسه اشتغل عليجن الله النهار كله، اعطيهم فلوس واسوق ها، وتالي ما يداومون. ليش ما يداومون؟ قاموا يبكي ها. خلينا نقوم نسوي شاي احسن لنا، وهي تريح اعصابنا. اي احسن شي نروح نسوي شاي انا وياك. بنات انا خلفتي كلها ما حد يرضى يداوم. هسه لو مخليتهم جوعانين. ضل مش ضل اليوم، روحي طالعاني. طيب والله لو مخليتهم جوعانين تقولين ما يخالف، تعالوا سألوا علي المحلات، اشتري شراية مو قانونية. والله تقول لي العالم بهاي الفلوس اللي تشترين بيها اشتري لك بيت، ليش ظالة قاعدة هيك بهالخرابة هاي تتناكث عليك؟ ها قاعدة بهالخرابة هاي واجيب واحط وحلق، وغير اريدهم يداومون، غير اريدهم يصيرون براسهم خير. أمير تشرب وياي شاي؟ أمير تشرب شاي وياي؟ ها أسوي شاي؟ احكي، أسوي شاي لو ما تريد؟ غير احكي. ها يلا هذه قلاصات اثنين، هاك. تريقين ويانا؟ تريق وروح راندي. طيها لف أمير، طيها لف وياك. بعد وقت. هاك ده هاك. اعطيني هنا. بس هاك أمير، طيها لف حباب، طيها لف وانا اعطيك أمير. ما تقومين وجهتي لمدرستك يا خاتونة، ما تقومين ها؟ هتولي لا تنتظري. تمشين وش لو لا؟ ها؟ ما اعطي فلوس، دينار واحد ما اعطي. طبش طوب، دينار واحد ما اعطي، لا تقول لي 1000 لا تقول لي 500. على هاي الحالة تحبني لو لا؟ لا الدبان بالمطبخ، تدرون انا المطبخ كم يوم صار لي ما طابته، كم يوم صار لي المطبخ ما طابته ولا شايفه خلقته. انا اروح اسوي شاي. خدري الشاي خدري عيون المنى خدرة، حتى طاوة ما طاوة نظيفة، وش سويت ملزقات، طاوات ملزقات. شوف بس طاوة اريد بيض بس ما بيها حيل اروح اغسل طاوة، اريد بيض بس ما بيها حيل اروح اغسل طاوة. شايفين هيك شي؟ لا ابعدني. اسوي بيض تاكلون؟ بس شاي؟ اسوي شاي هاي بدون بيض، ما اتعاجز من غسلة الطاوة، اتعاجز من غسلة الطاوة. خلنا اسوي شاي، اغسل قور واجي كان بساعة ما أبطل. دجاجة كبيرة تعيش في الحظيرة، تبيض كل يوم بيضة كبيرة. لا حد يطب للمطبخ حبيبي. أمير طيب هليف ردي. وين الشاخ باب المطبخ الحمام؟ تأخرت عليكن، مطيت لك لا بطيتهن رجلين خطيه هم يتريقن، وانا راح اسوي شاي. خدري الشاي خدري عيون المنى خدرة. خدري الشاي خدري عيون المنى خدرة. ضايجة على حظي، حظي الجايف. خلفتي ما ترضى تداوم، بطلة. خلفتي خايسة وما ترضى تداوم، شو اسوي لهم شو؟ خلفتي خايسة ما تقبل تداوم. شكرا أم عبد الله يا قلبي، شكرا. خليهم يضربون سمك وبصل. حطيلك حظ، حطيلك حظ يقعد وياك وين ما كان. والله. يقعد وياك وين ما كان الحظ، بس حطي لك حظ. والله حطي لك حظ يقعد وين ما كان. يقعد وياها كلها. مالي شغل بالسوق انا. تتريقين وليج؟ تريقين؟ ترى تريق؟ هذا القوري وهذا الخبز. شو غرفتك ليش تظلمه؟ مو ضوء ذاك الضوء بيها، رجلي توجعني. مو مال التهابات، رجلي توجعني اسم الله عليك بيها، موت بيها. شو اسمها؟ سوفان بيها. لا بداية هي يعني تتعالج، بس ماكو دكتور زين. رحت طاني هذا الحب، قال 3 اشهر تظلين بيه. عمي من يشربه؟ ماكو دكتور زين. طاني هذا الحب، قال 3 اشهر تستمرين عليه. انا مرات اخذ ومرات انساه. عنده موجودة لو راحت؟ ما ادري. تعالي تريدين؟ بس خليني اشيل التليفون. يلا شي طلع، يلا يلا يا معودة، شاي بريد طبش حريشي، لا تطلعين. اخ يما رجلي. ليش قاعدة هناك؟ ما تجين هناك قاعدين. رجلي. شنو بسكت؟ هذا صديق علاوي، اذا اجى لهنا مرة ثانية لا. انفشخة. قلت له لا من الفروخ، لا من فارق الشارع كل. قلت يوم اسوي فاصوليا الغداء. تونا تريقين، وين؟ من ياكل بعدين؟ انا راح اسافر. وين؟ المالديف. تروحين وياي؟ خلص واسد البث، افتح كان خطي، رقم تليفوني 07801619548. هسه افتح كان خط مال الاعلانات. يلا طلع وخري، يلا بساع، يلا رنده فضيني. الله وياك. ايام علاو بغداد تروح ليه؟ اعتقد عنده محكمة وانا وراه، راح يذبونا بالسجن اثنيناتنا. ها يذبونا بالسجن انا وعلاوي. علاوي اليوم محكمته، وانا انا بعد كم يوم وراه محكمتي. خليه يذبوني بالسجن. كنت خايفة على مود مدارسكم واقول خرطية ما عندهم فلوس وما يداومون. هسه بطلت الفروخ، خلع ولا يذبون بالسجن. والله كنت على مود مدارسكم. هسه كل واحد يلزم له رصيف وجد وتعيشون. والله هذا يمر يعطيكم ربع، هذا 500، هذا 1000. احنا مشاهير فيها تعرفنا ما فيها. والله انتم مشاهير يعرفونكم يعطونكم، هم خطيه ذولا هم بالسجن. والله واجد زينه هم. صحيح مرات يعني من يشوفون واحد يسوي اعلانات يغارون، بس هم زينين يعني انكسر خاطرهم. والله هذا يمر يطلف، هذا 500، هذا 5000. لموهن ويجيبوا لكم طماطات بوتيتات. مو صح؟ ما تحكي صح لو لا؟ لأن أنا كبير ما حد يعطيني. يعطوك ينكسر خاطرهم، يعطوك هذاك الشغلة. انت زادين مو تخمط الخبزات. يلا ماشي، يلا بنات سجلوا رقمي اللي عندها اعلام خل سجل رقمي. خاف ترد انا اصعد وياك بالبيت، اصعد لك حساب 07801619548. حفظتني لو ما حفظتني؟ يلا خلنا اطفي الضوء واروح لفراشي انام. راح انام بفراشي. ها حفظت الرقم، خلنا نزعل هذا شو اسمه البشت هذا بستعلم البث بنطروني ضيق شوية. يلا سجل رقمي، خلنا نفتح الشانل الخط. هسه قافل ترس راح افتحه. يعني وين الخط؟ والله هذا رقم تليفوني 0780 19548. حفظتني؟ 078.